السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس تعلم برمجة تطبيقات الأندرويد. هذا الدرس بيكون أيضا تكملة للدرس الماضي والدرس اللي قبله الخاص بمشغل الصوت الاحترافي، لكن هذا الدرس بيكون خاص عن الأصوات الموجودة داخل الهاتف. كيف ممكن نسحب جميع الأصوات الموجودة داخل الهاتف ويعني وضعها في قائمة، ومن ثم يختار المستخدم الصوت اللي يريد يشغله ويعمل بلاي ويتم تشغيل هذا الصوت. فالإضافات الموجودة في هذا الدرس طبعا هي مختلفة عن الدرس الماضي. أول حاجة وأهم حاجة طبعا اللي هي نضيف البيرميشن الخاص بالوصول إلى اللي هو رايت تو read from external storage اللي هو القراءة من الهاتف، وأيضا الرايت إلى external storage عشان يتم تشغيل هذا الصوت، وأيضا عملية البافرنج تصير أثناء التشغيل. فنضيف هذا البرميشن الخاص بالوصول إلى الملفات الخاصة بالصوت موجودة داخل الهاتف. طبعا مثل ما نعرف هذا البيرميشن بما أنه الآن يعني أو للأجهزة الحديثة اللي هي أكثر من الإصدار اللي هو مارشميلو وأعلى، الإصدار اللي هو 32 أو 23 وأعلى، طبعا يتطلب اللي هو البيرميشن أون تايم. فلازم نعطي صلاحية للمستخدم أنه تظهر رسالة بيرميشن في اللحظة اللي يريد يستخدم أو الوصول إلى ملفات الهاتف لقراءة الملفات الصوتية، عشان تظهر هذا الرسالة ويوافق المستخدم على هذه الرسالة، ومن ثم يسمح بالوصول إلى الملفات ويتم يعني سحب هذه الملفات كلها ووضعها في قائمة ليتم تشغيل منها. لكن إذا لم تقم بإضافة هذا الكود، تكلمنا عن الكود البيرميشن الخاص بالتصاريح في الدرس الماضي أو الدرس الماضي، ما بالدرس الماضي، الدرس اللي قبل ما أتذكر يعني رقم الدرس، لكن هو موجود طبعا في القائمة الدروس الحديثة. فأيضا راجع كيف ممكن يعني كيف تكتب هذا الكود الخاص بعملية البيرميشن، لكن أيضا بشرح عنه هنا الآن بشكل سريع. فمثل ما قلت نضيف البيرميشن الخاص بالوصول إلى ملفات الهاتف. وفي خلينا نبدأ من الماين اكتيفيتي لو الاكسامل، طبعا هو نفسه بالضبط نفسه في الليست فيو في ملفات الأزرار وفي السيك بار نفسه، مثل ما في تغيير هنا. نشيل هذا الملف فقط، نعمل له ديليت الدرس الماضي. وفي ملف طبعا اللي هو الماين اكتيفيتي نفسه ايضا ما في تغيير ابدا، فقط ينتقل الى الفريم الخاص بالصوت الخاص بالصوت. طبعا في هذه الحاله ما معنى array، ما معنى قائمه بالصور او قائمه بالاصوات او قائمه، لان هذه القائمه بتكون منين موردها او منين مصدرها من ملفات الهاتف. ففقط معنى هنا اللي هو list item تكون معنا اسم النيم والداتا طبعا اللي هي بتكون خاصة باسم يعني رابط للملف الصوتي عبارة عن URI، وأيضا اللي هو الألبوم اسم الألبوم واسم الأرتست أيضا اللي هو المشغل أو مش المشغل يعني الفنان خلينا نقول، أو يسمى أرتست عادة. هذه البيانات تكون مرفقة مع الملف الصوتي، بعضها تكون موجودة وبعضها تكون غير موجودة، فبتظهر عندك في الهاتف بعضها يعني غير موجود أو نكتب لك يعني الاسم غير معروف وهكذا. لكن إذا كانت البيانات يعني موجودة مرفقة في ملف الخصائص الخاص بالملف الصوتي، تظهر عندك هذه الأشياء. طبعا معنى هو الأهم التايتل الاسم عنوان الملف الصوتي بالإضافة إلى الداتا لهذا الأشياء، هذا الاثنين اللي هو الداتا طبعا الرابط الخاص بالملف الصوتي علشان يتم تشغيله، وهذا اسم الملف الصوتي أو عنوانه خلينا نقول اللي تم إضافته للملف الصوتي. فبعد ما نربط طبعا الليست ايتم الخاصة بالملفات الصوتية الخاصة بعرض البيانات هي نفس الطريقة. في بداية تشغيل الابليكيشن طبعا هذه التعريفات الخاصة رابطة بملف الاكسمل. هنا نروح ننتقل الى البيرميشن، تشيك بيرميشن، نتاكد من البيرميشن ان تم تفعيل البيرميشن في هذا الهاتف او لا. فطبعا بينتقل قبل تشغيل الهاتف ينتقل الى هذا البيرميشن مثل ما ذكرت كنت كاتبين مثل ما ذكرت سابقا، اللي هو يتحقق من هل تم عمل بيرميشن يعني تفعيل او السماح بالوصول الى ملفات الهاتف. فطبعا هنا في الحال بتكون معنا read external storage القراءة من ملفات الهاتف. إذا كان هذا التصريح يساوي يعني الجرانتد يعني تكون اوكي. طبعا في حالة انه يكون هذا اكبر من الاصدار اللي هو الام المارشميلو، اذا كان الاس دي كي الحالي هذا اكبر، او طبعا الاس دي كي اللي هو الخاص بالاصدار الهاتف يقرأ اصدار الهاتف، اذا كان اصدار الهاتف حصل اكبر او يساوي اللي هو المارشميلو في الحالة يتم تشغيل
يعني البيرميشن، رسالة لظهور البيرميشن، ويعطيها ريكوست كود. فإذا وافق المستخدم، طبعا تظهر الرسالة هنا، إذا وافق المستخدم ينتقل إلى اللي هو الجيت ساوند، ينتقل إلى الكود ويتم تعبئة البيانات، يتم تعبئة البيانات داخل اللي هي الليستة وضعناها في، طبعا الليستة اللي وضعناها هنا اللي عرفناها هنا في الأعلى، هذا الليستة اللي بتكون خاصة بالملفات الصوتية. وإذا لم تتم الموافقة، إذا لم تتم الموافقة يرجع مرة أخرى يعمل تشيك بيرميشن. إذا عمل رفض، طبعا في هذه الحالة لن يتم الوصول إلى هذا المنتج علشان يتم قراءة الملفات. فهنا مثل ما ذكرت لازم يعني تكون عملية اللي هو السماح بالوصول للملفات تكون اون تايم، خاصة طبعا بالإصدارات الحديثة. طبعا إذا كان الإصدار هذا أقل لن تظهر هذه الرسالة تلقائيا، سينتقل إلى الساوند ويسحب الملفات في الإصدارات القديمة.